السلام عليكم اخواتي، مساء الخير. ان شاء الله تكونوا كامل بخير. مرحبا بالجدد اللي دخلوا معنا، ان شاء الله تستفادوا من وصفاتنا وتدابيرنا والنصائح اللي تدوها من عندنا. بون البنات، اليوم جبت لكم وصفتين لعلاج الكحة او السعال. يعني بما اننا يعني في فصل الشتاء، يعني الكثير من الناس يصابون بالسعال او الكحة، يعني من كثرة البرد القاسي يعني. وبالتالي يعني الوصفات هذه طبيعية، يعني تعالج الكحة أو السعال. يعني بما أنه وصفاتنا طبيعية، فيمكن تقديمها لكم يعني، ويعني إن شاء الله تستفادوا منها إن شاء الله. بون الوصفة الأولى يعني مكوناتها طبيعية، موجودة يعني في البيت، أو يعني نقدر نقتنيها من عند العطار، يعني طريقة سهلة جدا. تقريبا المكون الأول تقريبا فنجان من زيت الزيتون، أيضا ملعقة كبيرة من عسل الكاليتوس، ملعقة من القرفة، صغيرة من القرفة، وملعقة صغيرة من الكمون، وأيضا عصير حامضة، وأيضا عصير حامضة. بما أنه بعد ما نخلط هذه المكونات فتصبح كخلطة، ويعني نأكلها قبل الطعام بنصف ساعة أو ربع ساعة، يعني في الصباح على الريق، يعني إن شاء الله تعطي نتيجة. الآن أنا قدامكم وراح نخلط الخلطة. راح ندي مغرف كمون، ها، وملعقة قرفة، وملعقة، هذه الملعقة من العسل. يعني وصفة رائعة جدا الأولى، يعني يعني الناس كامل جربوها، وبالتالي حبيت نعطيها لكم، إن شاء الله تستفادوا منها وتجربوها. إن شاء الله. وبالتالي بعد ما نخلط هذه المكونات تصبح عبارة عن خليط، يعني متكونة من العسل، كمون والقرفة وزيت الزيتون، وأيضا نصف حامضة تعصر. يعني تؤكل هذه الخلطة يعني كملعقة أكل قبل الفطور بربع ساعة أو نصف ساعة، يعني راح تمد نتيجة إن شاء الله، وتستفادوا منها وتنحي السعال والكحة. عايزين نكمل إن شاء الله تعجبكم وتجربوها. أما الوصفة الثانية فايضا يعني بمكونات طبيعيه جدا، يعني مش راح نكلفوا رواحنا. دونك نقدروا نزيدوا نديو كاس تاع زيت زيتونه، يعني بما انه زيت زيتون يعني من بين المنتوجات، يعني المواد يعني الطبيعيه، وبالتالي يعني نستعملها في اي مرض، وفي اي كما نقولوا احنا في اي حاجه. دونك واش نديرو؟ نحكمو كاس زيت زيتونه، بما انه استعملنا زيت زيتون هنا ما نقدرش نزيد نستعملها مره اخرى. نحكمو كاس زيت زيتون، نحطو فيه 5 فصوص ثوم، 5 فصوص ثوم، ونحطوهم على النار يدفاو شويه. بعد ما يدفاو شويه نحطو فيهم 10 حبات قرنفل، 10 حبات قرنفل، وملعقتين كبيرتين من الزعتر. نخليهم في برطمانة، يعني نحطهم في بواط لمدة 5 أيام أو 7 أيام، ويعني بعد ما نصفيوها وناكلوها على الريق قبل أيضا قبل الماكلة، يعني قبل الفطور بربع ساعة، ويعني إن شاء الله الإنسان يستفاد منها ويرتاح من السعال الكحة. يعني هذين الوصفتين يعني ما يعني طبيعيتين، خير من كل مرة وإحنا نشريو في الدواء. يعني والدواء يعني ساعات يكون غالي، ساعات يكون يعني الناس كان ما تقدرش تشتري، وبالتالي يعني نوفر على رواحنا الشروط، وأيضا يعني وصفات طبيعية، يعني مش راح تهلكنا ولا حاجة. دونك يعني تقدروا تستعملوها. دونك نعاود لكم الوصفة الأولى، أنه فنجان من
زيت زيتون، ونخلط معه ملعقتين، ملعقة كمون وملعقة قرفة وملعقة زيت عفوا عسل الكليتوس، وأيضا عصرة قطع قارص. نخلط هذه المكونات ثم نأكلها، يعني نأخذ ملعقة أكل قبل الفطور، و يعني بنصف ساعة أو ربع ساعة، وبالتالي إن شاء الله ننجحوا وكما نقولوا فيها، وتعطيكم نتيجة لعلاج الكحة أو السعال. أما الوصفة الثانية فتتكون من كأس زيت زيتون، نحط فيه 5 فصوص من الثوم، يعني ندفيهم على النار، وبعدها نحطوا 10 يعني أعواد من القرنفل، وملعقتين كبيرتين من الزعتر، ثم طبعا الزعتر المرحي، ونخليهم في برطمانة يعني ولا في بواط، نخليهم مدة 5 أيام 7 أيام، ثم نصفيهم، يعني نصفيهم، وبعدها يعني قبل الأكل أيضا في الصباح يعني على الريق نشربوا، كما نقولوا ناكلوا مغرف، يعني قدر يعني الإنسان يحب ياكل مغرف تاع قهوة ولا تاع كما نقولوا حنا تاع ماكلة يعني، وإن شاء الله يجيب ربي شفاء للجميع، وإن شاء الله تجربوها وتعجبكم البنات. إن شاء الله دوك نحط لكم في صندوق الوصف الوصفتين يعني بالتفصيل، يعني مكونات الوصفتين، يعني إن شاء الله تستفادوا منهم وتجربوهم. نتمنى تدعموني وتلقاكم فيديوهاتي في أحسن الأحوال والظروف. ما تنسوش اللايك للفيديو والمشاهدات، ونتمنى لكم بالتوفيق جميعا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.